بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. شلونكم حبايبي؟ يا رب الكل يكون بخير وصحة وعافية. ورجعنا لكم اليوم فيديو جديد، مو طبخ لا بنات، اليوم تنظيف المجمدة. قلت خلي اشارككم، انتم هم مثلي هيك تهوسون باعوا بنات. اني تقريبا من بدا الدوام لهذا اليوم اني ما معزلتها، يعني راح يصير شهر ونص اي تقريبا. باعوا بنات مقلوبة، ناخذ العشاء، ناخذ غدا، ناخذ اي شيء و نعوفها نترك. فاليوم قلت خلي انظفها واشارككم يومي. وكنت طالعه لابو طيارة همينه، صورت هناك الزوالي بنات منزلين كلش اشياء حلوة وهم شاركتكم، فقلت خلي اصور هذا اليوم وياكم وانطيكم طاقة ايجابية واحفزكم حبايب قلبي. راح ابدي هسه اعزلها واني اغسلها بمي حار بنات. احميلها فد كتل كبير او بالقلايه الكهربائية، ورأسا انزل عليها المي حار زين، وكل تفاصيلي ان شاء الله راح تكون وياكم حبايب قلبي. انتظروني، راح ابلش هسه بالمي الحار واراويكم، بس اسوي اول فقره اطلع هاي الاشياء كلها منها. شوفوا بنات، بديت اخفف فيها بنات. هذا تمر اني خازنه رمضان، اذا الله خلانا من اهل رمضان. زين حبايب، هسه خففتها. عندي هذا سمك، مواعين سمك اني اجيبها، صورتها وياكم بالفيديو لما جبتها وقليتها. زين، وهنا شنو عندنا؟ هنا عندنا همينه تمر. زين بنات، شوفوا واحد اليوم اصور. شوفوا اني ليش ما اريد ابلش هالبلشه بالتنظيف، لان راح ابدي اسوي حمله عليها، لان مخلصة باع بقايا قبة الجريش باقيات عد الاصابع. اللهم صل على سيدنا محمد. كبة ال potato chip باقيات 6، وكبة التمن لا خير من الله. البورك باقي كم قطعة لي بس، هاي عندي هذا المقرمش وهاي البازاليا. شوفوا بنات، اشياء كلش قليلة باقية، يعني لازم اسوي حملة على المجمدة اترسها. هذا السيم اترسه بنات، واترس هذا السيم. هاي اشياء العشاء هنا كلها اصفطها، باعوا منا ومنا. والاشياء اللي ما استخدمها، الدجاج، الحمص، الفاصوليا، الباقله، الباميه هنا. شوفوا اني هذا ترتيبي هيجي، بس من فوق عندي وسخة لازم انظفها. زين حبايب، هسه فورت اني المي الحار، راح انقعها بمي حار بس من فوق واجلفها، ماكو ثواني اخلصها بنات، يعني اقل 10 دقائق اذا الله خلانا. زين حبايبي، هسه اغسلها وانقعها زين وارجع لكم. هسه بنات شوفوا نظفتها ورجعتها ومرتبة وش حلاها، وصار عندي ظرف طارئ طبعا ما رتبتها زين. ابن اخوي اجى ياخذني لان ذاك يوم ولا علم، جان هسه يبي يروح يجيب carpet بمطبخهم، فاضطريت اعوف شغلي واكملها شلون ما كان، ونوافيكم حبايبي بكل الاحداث راح اطلع. هسه بنات شوفوا، مثل ما اني قلت لكم حبايبي، قلت لكم صار عندي مشوار طارئ اللي هو اني اروح لابو طيارة اللي بالدوره على مود نشتري زوالي لاهلي. شوفوا هنا بنات، طيارة سنتر وبصفه مفتح محل اسمه امي غلا، امي الغلا هيجي شيء اي. فشوفوا هاي الزوالي الموكيتات بنات، لان اهلي يردون موكيتات خفيفة للهول. اجى ابن اخوي علي ورحنا انا. شوفوا هنا صورت اشياء بسيطة، بس استحيت الح بالتصوير، قلت اخاف ما يعجبهم الولد اللي دا يقصون اللي دا يعزلون اي. فقلت له خلي نرجع على الكاربتات، خلينا نرجع على الكاربتات، لان احنا نريد امتار ما نريد شي قطعه زينة. منزلين امتار بنات، هسه اراويكم اياها. المتر على 5، ما يحسبوا متر مربع، لا يحسبوا متر طول عرض ب5، ما عليهم. عكس ال carpet لما نروح نقص متر مربع يحسبوه يطلع غالي كلش. زين، هاي عفناه هسه هنا، وراح نرجع على هذا الثاني اللي هو طيارة سنتر. شوفوا حبايبي، هذا غلا امي طلع محل كان هو هم يعني فرع ثاني لابو طيارة بطيارة سنتر، بس غيروه سواء امي الغلا غلا امي ما اعرف. هاي الدواسات عجبتني طبعا، دا اشتري تدرين ونسيت. هاي اللي عجبنا هذا، بس احنا اختارينا غير، اختارينا هسه اشوفكم اللي اختاريته. شوفوا هاي المدات اختاروها انتو امتار تقصوها، كم متر تردون، 1.5، 2، اللي يعجبكم القياس. زين حبايبي، اني كنت جاية على اللون النيلي هذا اللي قدامكم. هسه اركز على الكاميرا. والله بنات اني ما اصور هيك اشياء، استحي، اقول خاف ما يقبلون او ما يقبلون الشباب يطلعون، غربه زحمة خطيه، حتى غربه البلاد يعني مو من العراق، اللي من فلسطين اللي من سوريا، يعني ان شاء الله كنا اهل. زين حبايبي، شوفوا هنا. دا يصيح الولد يقص لي. هذا النيلي كان كلش عاجبني، بس قلت هو رصاص بنيلي تخمهم، اخذ هيك يكتم، فلازم اخذ الفواتح. هذا كنت عاجبني، بس قلت هذا بياضاته هواي، خاف يتوسخ. راح ينزل لي هذا النيلي، فتح لنا اياه، شوفوا. راح اغير رايي طبعا، فتح لي النيلي، بعدين قلت له لا، طلع لي البيجيات طوخ اللي بي برونزي وبي بيجي وبي شوية خضار. شوفوا، فتح لي الولد وهذه، بعدين قلت له لا خاله، ما اريد. والله ايش قد عيب، فتحهن كلهن وروانيهن، بعدين بطلت. واللي بالمناسبة يعني كل موكيت ويا زولي المدة مالته موكيت، يعني مدات طوال نفس الموديل. مثلا هذا نيلي ويا مدة طويلة قياسات، يعني مثلا تاخذين فد مترتين 3. هسه استقريت على هذه اللي بيها المشمشي وبيها الحني وبيها الرصاصي والبرونزي، رصاصي فاتح، كلش حلوة بنات، حتى وياها المدات. شوفي ماماني على اساس اجيب انه هيك موكيت للهول، ترى يطلع حلو بولنا، لان تخمنا الرصاصي يرهم عليه. شوفوا، قلت له قص لنا 3 مترات ونص بين ما افتر هنا بالهذه واتجول واجيكم. هو هذا اللي افترته، هذا مو طيارة بنات. اجيت هنا على الفرفوري، وادراكم الفرفوري، هذا مو بالة بنات، مو بالة. فهاي البلامة هسه اني اشتريت بلامة واشتريت، سيشوفوها بالفيديو كلها. ابن اخوي يقول لي عمي انتي شنو واسك بالمطبخ؟ اني احب سوالف المطبخ والله العظيم. فتحت لكم السلات كلها، بقيت التسجيل مال السلات لا حذف. اي السلات كلها راويت لكم اياها مال ال counter. والله بنات اني عندي بالمخزن بوفيتين كاملة، يعني كاملة فرفوري، عشق بالفرفوري اني عشق. هاي البلامة اشتريت منها ماما، اشتريت 5، مو يمكن 5. واشتريت الكؤوس اللي هيك اللي جوا باعي، اكو كوابة حلوة اني ما منتبهة، هسه يلا شفتها بالفيديو، تدري ما مشتريتها. شوفوا هاي القوالب الكيك تجنن، هاي الاشياء. هاي دخلت مرتي الثانية، زين صورت فرشات عندهم شراكف، بطانيات ناعمة، لحافات طبية. هذه هو أصلا طيارة سنتر، هذا ابن أخويا حاسب، باعوا طيارة سنتر، حاسب وطلع. بنات والله العظيم مو إعلان، قناتي مو مال واحد يسوي بها إعلان، بعد هي مشاهدينها وكلش قليلة. زين شوفوا هذا راح اطلع الشرد من ثاني بايقه، طلعتك ترى عبدي. هاي هديه متابعين. يلا بالعافية. هذا المتر شلون سعره؟ على 5؟ اي لا هذا لازم. اجواء ابو طيارة بنات. هسه اخذكم صبحي علوان على حساب ابن اخويا اليوم، صبحي علوان يودينا عبد الرحمن. عبد تودينا صبحي علوان؟ اغديك تغديني؟ تغديني طبعا. هسه بنات شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، شوفتكم انا هيك مقتطفات بابو طيارة، طيارة سنتر. هاي بنات يبيعوها على الوزن، يعني هاي المشتريات كلها. شوفوا ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. شوفوا شلون مواعين حلوة، مثل البلم، يعني حتى عائلي يصير. مثلا اخلي هنا تبسي وتمن، قطعه دجاج وتمن، مرقه وتمن، يعني ترهم. زين وهاي الكوابه عجبتني على اساس انه على 500، بعدين طلع عن هذول الثلاثة ب1000، هذول الثلاثة ب1000، بس مع الاسف هذا طلع مكسور، ما انتبهت له. هسه يلا انتبهت له، يلا فدوه. زين وهاي الاشكال باعوها ايش قد حلوة، اني عبالي مال ماي او هيجي، بعدين قال لي خاله هاي تخلى بيها خواشيك شطلات، خواشيك شاي شطلات، يعني هيجي شيء. زين وبس شوفوا هاي الكاسه ايش قد حلوة وشلون تجنن شكلها، مال soup مال شوربة، روعه بنات روعه. هذا كان مسواقي من ابو طيارة، شوفتكم المجمده. هذا حمام زيتي ما عندي مخلصة الاريجانو. عندي الشامبو المكيف مال العفو كل الزين بنات، انا جربته فقلت خلي اجرب الحمام الزيتي مالته، يعني مخلصة حمام زيتي. زين حبايب، وخلي اشوفكم. رجعت ركض ركض، اللهم صل على سيدنا محمد. سويت تبسي باذنجان بالدجاج. زين، وهذا تمنا، اللهم صل على سيدنا محمد. زين حبايب، هذا اليوم مو طبخ، اليوم vlog، قلت خلي اشارككم يومي. وهذه المجمدة رتبتها بنات ونظفتها والحمد لله والشكر. زين حبايب، علينا هسه نكمل مسواقنا. انا حكمل مسواقي واعزله واصفيه واغسل هاي الاشياء اللي جبتها وانصي على التبسي مالتنا، اللهم صل على سيدنا محمد. انصي هيك نار خفيفة، والتمن هم انصي عليه. شوفوا بنات، وانتظروني نكمل يومنا سوا. شوفوا بنات، هذا المسواق، بنات يقولوا لي ليش هالقد ماما تجيبين اشياء انت عندك؟ والله صح بنات عندي، والله العظيم كلش عندي. شوفوا عندي هاي السلة جوا ايدي، اللهم صل على سيدنا محمد. شوفوا بنات، كل شيء تحتوي هاي السله، مواعين، كاسات، حلويات، معجنات، كل شيء اخلي هنا. شوفوا والله العظيم كل شيء عندي، بس شنو، اني يعني احب الاشياء الفرفوري كلش احبها. زين، هذا صح هو مهوس هسه، زين كلش عندي هوايه، بس الي هواهس بالفرفوري. شوفوا من عدا هذا، اللهم صل على سيدنا محمد. باعوا هاي الاشياء كلها كراتين اني خازنتها هنا، هاي تباسي ما تباسي، كلها هاي الاشياء اني خازنتها، بس بنات الي واهس بالفرفوري. زين حبايبي، هسه هاي راح اكمل مسواقي وتعزيلي، ان شاء الله نختم فيديونا بالصلاة والسلام على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. زين حبايبي، وانتظروني ب vlog جديد او طبخة جديدة. مع السلامة حبايب قلبي، لا تنسوني like واشتراك ودعم للقناة. احبكم، مع الف سلامة.